ترى لو مت أنسى ما جرى؟ هل يا ترى لو كان عندي غيركم قلبي إليكم ما سرى؟ هل يا ترى يحتاج مني كرهكم قلبا قويا ثائرا وتمردا وتجمهرا؟ ها قد أفاضت أجفني والدمع منها قد جرى، والدنيا ضاقت والنفس باقع على قد الحسرة. فرحان فرحان داوت الغصن ثار المرض بالشجرة. مرت سنين من العطش مو شفتي، روحي تفطرت وامتاني حبكم قطرة، وما قلت ليش تعذبت، كنت تدري اللي يحب من صدق يرتاح بس بقبره. وصار المعارك بالحكي وبين الضجيج المرتفع فرزنت منكم نبرة. حنيت كنت اكتب شعر ديوان كامل بس غزل، كملته وانطيته لشخص لا يكتب ولا يقرأ. أمست جروحي معطفا واحتل لوني نسفها، والحزن بي قيثارة يبكي جمادا عزفها. صارحتكم بمشاعري وازداد فيكم صدها، لو كان فيها كذبة ما كان منكم ودها. مو صوجكم طبع البشر يرتاح للي غدره، لو غاب مو صوجكم طبع البشر يرتاح للي غدره، لو غاب يومين الرمح يشتاق ويفك صدره. وكيف انا احبكم من صدق وبروحي شايلكم عشق، ما الغير من عيونكم وانا بحسرة النظرة. وش قد جورادون احب علمت قلبه وما عرف، يعني انا احبكم من طرف واحد وصلت العشرة. وش قد فضول تحملت واي وجوه ما بيها طعم، وانا بكثر ما غيمت يرعبني لون القمر. احتاج بيتا هادئا يوما اذا فيه ارتمت ينسمع صوت الابر. الله وينك؟ احتاج صدرا واسعا ما عاد صدري يحتمل كسرة ضلوعي العظم. اسم الله. وبالضحكة حيل استعجلت فرحان داويت الغصن ثار المرض بالشجرة. اي والله. رجعنا لكم. الله عليك. فدوى قلبك الله يسلمك. رجعنا لكم اعزائنا المستمعين وعاشت هالانامل الحلوه اللي فدوى قلبك. تحبين الشعر؟ اموت. كنتي مقدمة برامج شعرية بفترة من الفترات. شعرية وغنائية. شعرية وغنائية. mix حتى لا يزعلون الاثنين فسوينا. برنامج كان جلسة ما بين الغناء وما بين الشعر، بس خلينا نحكي بجانب الشعر. المن تسمعين؟ اسمع الهواية يعني، بس اكو اشعار تاثر بي او كلام ياثر بي. اكو ناس ما معروفة تكتب. بالضبط. okay. اكو شخص اني استضافيته يكتب حلو، عمار السعدي اعتقد. تحياتنا ايضا. فيكتب حلو، استضافيته اني ايضا بالجلسة. لقيت انه اكو عنده، اكو ناس هواية زين، اكو عنده الاعلام احنا ما نقول ظالمهم، بس هو ما مسلط الضوء عليهم. بالضبط. لا وبالتالي المقدم شو يريد يصير، وحتى ابو العلاقات شو يريد يصير. هم ما يعرفون انه المقدم تجي لسته. بالضبط. خلاص اكو المقدم، اكو مرات احنا نختار، لكن تبقى الاداره هي اللي تقرر الاي او لا. ما نجات. وهاي رساله لكل من يسمعنا نوبات يقول احنا ما نجات.